ها بلسي، شو تقول؟ هذا احلى لو البرتقالي؟ ليش ما تسكت؟ لا الخمك على حقك يطشر سنونك، هو البي مكفيني. شاكو، ايش بيك يا ولد؟ بس تحبس بنفسك، ايش بيك؟ اود اكو غير الدق والبهاض. هاي ماما ما شيبتني قبل وقتي، فانا سمان ابو العسل. شاكو يا ولد؟ اخذت التليفونات وباعتهن، قالت ما اعطيكم التليفونات الا ورا الامتحانات، واللي يرسم بالامتحانات ما له اي تليفون. والله انا كيفت، قلت هي ماما غير تريد مصلحتنا. والله نمت، قعدت الصبح اسمع لك هوسات وهذا. خير يا ستار، معريس؟ لا، طلعت ماما جايبه 17 الحمودي. ان شاء الله 17 تلقى براسك. زين هي ماما قالت مو ماكو تليفونات الا ما تنجحون. حمود، انت نجحت؟ لا. لا، منين لك ال 17؟ عريش. والله هاي ماما تعدت مرحلة التفرقه. يلا بس قوم، خل اجرب الكاميرا. والله ما اقوم، هيك خذني. يلا، هذه الكاميرا لا تدعم هيك شكولات. انت ظل حمس بيا الى ما تشقدني وتموتني، اذا ما موتتني انا كل شيء ما اعرف. بس والله اليوم من ما جابوا لي 17 ايفون لسووا مصيبة تنذكر وما تنعاد. سهلة ابوك تليفوني، وين حقوق الاطفال؟